كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هذا الفيديو يصيبكم في صحة جيدة وبأحسن الأحوال. هو واحد الكيكة اليوم غادي نشاركها معكم ديال الحامض. كنتمنى تنال الإعجاب ديالكم وتقبلوا عليها. كتجي هشيشة وكنسقيها، يعني هذاك السقية حتى هي هو السر ديالها، وخصوصا انها ديال الحامض كتجي عطيه منها واحد الريحه. ويعني وما كان ملي كنمزج الحامض مع الشوكولات كنجرب في بزاف الكيكات كيجي واحد المذاق رائع. كنتمنى تجربوها من القلب ديالي. حقاش انايا ملي جربتها وليت مدمنه عليها، يعني مره كنوض نديرها، ومقادير جد سهله وبسيطه في متناول الجميع. هانتوما غادي نشاركها معكم وغادي تشوفوا بعينيكم. كاينين هنايا 3 البيضات، كاس ديال الحليب اللي متوفر عنده الحليب مجفف، يعني هو نيدو، يدير 2 معالق كبار، ويدير معاهم نص كاس ديال الماء دافئ، وهنايا نص كاس ديال الزيت، كاس ديال سكر سنيده، كاس ونص ديال الطحين، قبيصه الملح، 2 معالق كبار كاكاو مر. عندنا هنايا قشور ديال 2 حامضات، اللي يعني على حسب الذوق. انايا درت 2 حامضات هنايا، شديتهم وبشرتهم مزيان. وتقدروا ديروا 3 الحامضات، اللي عزيز عليه المذاق ديال الحامض يكون مجهد ماشي مشكل، وما كيخسرش لينا حتى لوغو ديال الكيكه. نديروا البيض، نديروا معاهم هاد قبيصه الملح السنيده، حامض، وغادي نخلطوا داكشي بالغرام.
كامل كنجيبو هاد المول هذا اللي كيتفتح من الجنب. انايا الا كبيت فيه الكيك نيشان يعني بلا هاد الكاغيط هذا ما كيسيل ليا. اللي عنده مزيان يديرو مباشره ماشي مشكل. كندهنو بشويه الزيت صافي وكندير فيه الكيك. كنهز يدي شويه الفوق باش تجينا منفوخه الكيكه ديالنا. صافي وغادي نشعلو عليها الفران من التحت وغادي تنفخ لينا شويه. حسوا بها طابت صافي وغادي نشعلو عليها شويه من الفوق. هاد الكيكات ديال الكاكاو ما كيهزوش طيب بزاف دغا كيطيبوا. ردوا ليها البال لا تحرق ليكم. صافي وغادي نرجع معكم من بعد. البنات رجعت معكم باش نوريكم المقادير ديال السيرو والغاناش. السيرو كنحتاجو فيه دوك جوج حامضات اللي حكينا كنشدوهم كنعصروهم، وإلا ما عمروش لينا الكاس كنزيدو شويه الماء ماشي مشكل، وكنديرو جوج معالق سنيده كنحطوه فوق البوطه حتى كيغلي شويه. صافي بما دابت لينا ديك السنيده وكنعاودو نحيدوه وكنديروه على الكيكه تكون بارده باش تشرب لينا مزيان داك السيرو. وهنايا الغاناش كنحتاجو ديروا الكميه اللي عجبكم ديال الشكلاط. انا كندير غير 10 شكلاطات يعني غير هادو. وتزيين كندير هذا البيض ديالو جوج معالق ديال السنيده، معلقه كبيره ديال المايزينا ما تكونش عامره بزاف او نشا. دابا غادي نمشي نوجد السيرو وغادي نسقي بها الكيكه قدامكم ومن بعد وغادي نوريكم جميع المراحل ان شاء الله. كنتمنى تجربوها وتعجبكم. البنات كنزيدوا على هذاك المكونات ديال الغاناش كنزيدوا عليهم جوج معالق كاكاو وها جوج كيسان ديال الحليب غير قبيله ما ضفتهمش سهيت عليهم وصافي. وبالنسبه قبيله قدمت لكم الشوكولاته ابيض ولكن ما قلتش لكم التزيين. هذا كنزينوا به نتوما غتشوفوني كيفاش كندير ليه. ايوا بقوا معايا تشوفوا الشكل النهائي ديال الكيكه. البنات ها هي الكيكه بردات مزيان وهاد السيرو هذا سخون. كنديروا بهاد الطريقه هكا كنوزعوا عليه واحد طريبات بحال هكا باش تشرب لينا داك السيرو مزيان. تخافوش من هاد الكميه البنات. يلا شرب لينا. نبعد عليكم باش ما يطلعش البخار الشاشه. صافي وغادي نمشي نوجد الغاناش وغادي نتلاقى معكم من بعد نوريكم كيف كيجي. ومن بعد غنوريكم الكيكه كيفاش كتزين وتزين على حسب الذوق باش ما بغيتو تزينوها زينوها. البنات هذه هي الكيكه. شوفوا داك الغاناش كيف كيجي. المهم مع الضوء شويه ما كيبانش لكم مزيان ولكن شوفوا بحال هكا كيجي زعما ما نقولش لكم غتجربوه هذيك الساعه عاد غتحكموا. هذا هو الشكلاط اللي وريتكم قبيله كنشدو كنقطعو بحال هكا. انا غنزين قدامكم باش تشوفوا.
البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تشاركوا في القناه وتفعلوا الجرس وديروا لايك للفيديو. فعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. هي بمقادير جد بسيطه، ولكن في الشوفه عاطيه العين، كتحمر الوجه، كتجي راقيه، وهذاك الكلاصاج كيجي مرايه زوين. المهم نخليكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.